Pour créer une entreprise وين تكون فيها كل فرص النجاح كاينة، بمعنى خلاف تكري شركة ناجحة، لازم عليك تتبع منهجية une méthodologie تحترم فيها كل المراحل المفتاحية. كل بروجي يبدأ من فكرة، المشروع يستركتوري الفكرة ويحسب حساب نقاط القوة ونقاط الضعف. دراسة تسويقية تفاليدي المشروع في البيئة تاعو وتسمح بإنشاء استراتيجية تسويقية. دراسة المالية تهدف إلى تقييم مردود الشركة وتحديد أنواع التمويل للمشروع. دراسة القانونية تهدف لاختيار أحسن نوع شركة لمشروعك أو لوضعيتك الشخصية. كل هذه الدراسات مجمولة في ان بيزنس بلان الذي يعتبر أهم ملف خاصة في البحث عن التمويل. يمكنك الآن إنهاء المراحل الأساسية لإنشاء شركة والبدء بالنشاط. الفكرة تقدر تكون intuition، تقدر تكون رغبة، تقدر تكون ناتجة عن نشاط متمكن منه، وهذا يقلص المخاطر خاطر تملك un savoir faire. تقدر تاني يكون un concept موجود وانت تعاودو تضبطيه على حسابك. La curiosité و l'observation يخلوك تلقى الفرصة. إذا كنت صاحب فكرة أو منتوج أو حتى بروسيدي تكنيك مبتكر وحاب تكسبلواتيه، المهم الفكرة تلقاها بعدة طرق. المفيد كيفاش تحولها من مجرد فكرة إلى مشروع. قبل هذا الكل على صاحب الفكرة أن يكون متفتح كوريو، عنده حس التحليل ويتقبل النقد البناء. الفكرة في حد ذاتها غير محمية، نقدر نحميو لا فورم اللي تتجسد فيها الفكرة، اختراع، une marque، un dessin، modèle. قبل ما نبداو il faut se poser les bonnes questions. هل عندي القدرات ولا موتيفاسيون نيسيسير باش نبدا؟ واش هما ميزاتو مي كونترانت بيرسونيل؟ واش من اطار قانوني يخليني ندير لاكتيفيتي اللي راني حابها؟ المعرقلات تاع اي مشروع لازم علينا نعرفوها قبل ما نبداو في البروسيسوس تاع لا كرياسيون. تقدر كاين مشاريع صعيب تحققها على ارض الواقع او تلقى فيها معرقلات كبيره. تقدر تكون هاد المعرقلات مرتبطه بصاحب المشروع، مثلا الوضع المالي تاعو ما يسمحش، الوضع العائلي، مازال ما يعرفش نقاط القوه ونقاط الضعف تاعو، وكاين حتى اللي مازال ما يعرفش الرساله والرؤيه تاعو. وكاين معرقلات مرتبطة بالمشروع اللي يتطلب موارد بشرية، مالية، ماتيريال، عنده معرقلات خاصة، عنده certaines qualifications. درك لما تعرف تجاوب على كل هذه التساؤلات وتدير إسقاطات على وش هدرنا من قبل، راح تخرج بقرار، يا إما يتوافق يعني تروح للمرحلة الثانية اللي هي مرحلة الإنشاء لا كرياسيون. إذا كان القرار لا يتوافق ويبين لك عدة مخاطر، هنا من الأحسن تعاود تخمم، يا إما تعاود الدراسة باش تشوف وين كانوا نقاط الضعف، ممكن تاني تحسن من نفسك عن طريق انفورماسيون، أو تتوجه نحو مستشار يكون خبير في الموضوع. في كل مرحلة من مراحل إنشاء شركة وحتى الأشهر الأولى من النشاط يمكنك الاستفادة من شركة Success Partner اللي تساعدك بالمعلومة، بالتوجيه وبالمتابعة في كل مراحل الإنشاء وحتى في إعداد بيزنس بلان.